أعزائنا طلاب السادس، ركزوا امتحاناتكم وعوفوا هاي الكلاوات. قربت امتحانات نهاية السنة وتريد أولادك يكونون من الأوائل بالمدرسة؟ كل الأهالي يريدون أولادهم يكونوا من الأوائل. جبنا لكم الحل. جبتوا لنا الحل، ما شاء الله. عسل أبيض مخلوط مع أعشاب طبيعية. يعني الحل هو العسل الأبيض. العسل الأبيض هو اللي راح يدرس بمكان الطلاب، لو العسل الأبيض راح يدرس الطلاب بمكان الآباء؟ زيادة التركيز والحفظ. زيادة التركيز والحفظ، ذاكرة داخلية راح يشد للطالب. راسلونا. يعني ما أعرف شنو ممكن نوصف هذا الإعلان. يعني هم تريد تضحك على الطلاب، هم تريد تستغلهم، وهم تريد تستغل آبائهم وتستغل تعبهم وتعاطف آبائهم. أنت جاي تريد تضحك على ناس راح يتحدد مصيرها من خلال الدراسة، فأنت جاي تضحك عليهم بمنتج عسل أبيض ومخلوط وياه أعشاب. هاي الدرجة وصلت إنه إحنا نضحك على الناس حتى بآمالها، حتى بدراستها، حتى بتعاطفهم ويا أبنائهم وجهودهم وتعبهم وتعب الأهالي، بس نريد ناخذ منهم فلوس. أعزائنا طلاب السادس، أنتوا وآبائكم ما لكم علاقة بهاي الكلاوات ولا أي إعلان ثاني ممكن يقول لكم إنه هو يقوي الذاكرة أو يزيد معدل الذكاء أو يسوي أي شيء. ركزوا بدراستكم، ركزوا بنومكم، ركزوا بأكلكم وشربكم للمي، والله يوفقكم بامتحاناتكم ويبعدكم عن هاي الكلاوات.